9. معلي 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 معلي. ليك انت قل لي شو بدك. خيي انا بدي ال10 رجعهم مثل ما كانوا، 10 10 يعني. ليك مش بس 10، 11 كمان. ليك حبيبي بدي كمان انا كل نصايحي وحكياتي بيقولوا يطبقوها العالم. ليك خلص، مش بس انا بوعدك انه كلنا حنصير نسمعك شو بتقول ونصايحك ناخذها نطبقها بحذافيرها. ايه بعدين انا في عندي شغله كثير اساسية، بدي كلكم تبصموا للصبي. خي مش بس رح نبصم له للصبي، رح نعلنه الصبي المعجزة. بعدين حبيبي انا بدي كل الوزارات السياديه لإلي. لك مش بس الوزارات السياديه وكل ملحقاتهم كمان لإلك. ايه وبعدين حبيبي انا بدي كل شيء بقوله يعني يمشي مثل ما انا بدي. خلص مثل ما انت بدك، بتعرف بدي زيد لك انا زيادة، بدي خليك تصير انت فخامة ودولة ومعالي وسعادة. مش مصدق انا اللي عم بسمعه يا خيي. لا خلص انا قررت يا خيي هيك تجاهك، بدي غير كل نظرتي. طب ليك حبيبي انا هذا النهار بيتورخ عندي، بدي تمضي لي عليه. خلص رح امضي لك مثل ما بدك. ايه خلص امضي لي. ليك اليوم شو؟ أول نيسان.